كان يا مكان بذرة صغنونة اسمها بونبون، عايشة في كيس خيش وخايفة من العالم اللي بره. فجأة إيد المزارع خدتها وطارت في الهوا، وهي مش عارفة هي كده بتضيع ولا بتبدأ. استقرت بونبون في ضلمة الأرض والتراب غطاها، وحست بالوحدة وخافت تكون اتنسيت. لكن مع أول قطرة مطر شربت وارتوت، وقشرتها اتشققت عشان تطلع أول نبتة خضراء. عفرت وزقت التراب لحد ما شافت الشمس، وانبهرت بجمال الفراشات والورد حواليها. ولما جت العاصفة والريح مالت بس ما انكسرتش، وفضلت ماسكة في الأرض بجذور قوية. الشمس نورت، وجت خنفسة شقية ارتاحت في ظلها وشكرتها. وقتها بونبون عرفت قيمتها، ومرت فصول السنة وكبر عودها، وما بقتش خلاص البذرة الخايفة، دي بقت شجرة قوية. وبقت شجرة تفاح ضخمة أغصانها مضللة على الأطفال والعصافير، وخوفها تحول لعطاء ملوش نهاية. وفي يوم وقعت تفاحة منها وطلعت بذرة جديدة. بونبون طمنتها الضلمة دي مش نهاية، دي بداية أجمل مغامرة. كان يا مكان بذرة صغنونة اسمها بونبون، عايشة في كيس خيش وخايفة من العالم اللي بره. فجأة إيد المزارع خدتها وطارت في الهوا، وهي مش عارفة هي كده بتضيع ولا بتبدأ. استقرت بونبون في ضلمة الأرض والتراب غطاها، وحست بالوحدة وخافت تكون اتنسيت. لكن مع أول قطرة مطر شربت وارتوت، وقشرتها اتشققت عشان تطلع أول نبتة خضراء. عفرت وزقت التراب لحد ما شافت الشمس، وانبهرت بجمال الفراشات والورد حواليها. ولما جت العاصفة والريح مالت بس ما انكسرتش، وفضلت ماسكة في الأرض بجذور قوية. الشمس نورت، وجت خنفسة شقية ارتاحت في ظلها وشكرتها. وقتها بونبون عرفت قيمتها، ومرت فصول السنة وكبر عودها، وما بقتش خلاص البذرة الخايفة، دي بقت شجرة قوية. وبقت شجرة تفاح ضخمة أغصانها مضللة على الأطفال والعصافير، وخوفها تحول لعطاء ملوش نهاية. وفي يوم وقعت تفاحة منها وطلعت بذرة جديدة. بونبون طمنتها الضلمة دي مش نهاية، دي بداية أجمل مغامرة.